طبعا الناس تحذر هذه الطيور دي خادعة وماكرة جدا وذكية. يعني انت لو انت جايب اكل معاك الصبح وناوي تفطر ولا حاجة، حتى لو انت خبيت الاكل دوت، هما بيعرفوا مكانه وبيدوروا عليه وبيجيبوه وبياكلوه. فانت تخلي بالك، عشان هو الغراب ده لص ماهر ذكي جدا. فالناس تخلي بالها من الاكل بتاعها. فطبعا هي مؤذية جدا، وهو بتعيش في مجتمعات، سبحان من ابدع يعني. مجتمعات متكاملة. يعني مش كل فرد لوحده، لا، دي بتعيش في مجتمعات. فيعني سبحان من خلق، وهو معلم البشرية الأول إزاي يدفن طبعا الإنسان. فهو كان معلم للإنسان في الأول، فالناس تحذر منه عشان الطير ده ذكي جدا. ويعني سبحان الله يعني.